جميلة قوي، تسلم ايديك يا حبيبي. وراحت حماتي قايله لي مع السلامة يا حبيبتي، وراحت متكيالي على السين. ايه؟ اتكت على السين؟ تخيل، عارف يعني ايه؟ لا. اقول لك، لما يا مصري. نعم. هات طبق العجوه من على البوفيه. اوكي. حلوه دي؟ حلوه قوي، ده ولا نفش الفراخ. العجوه العجوه. بس ده مش العجوه اساسا. والله كنت شاكك. يبقى اكيد هي دي العجوه. يلا. مستعجل على ايه؟ هو العيد هيخلص.